اسم حضرتك؟ انا مجدي من الجيزه. ايوه يا مجدي. شاب مصري. عايز اوضح بس النهارده لحد جاي ليه يا مجدي النهارده؟ انا جاي بس عشان خاطر اشوف الناس كل يوم متابعهم على قد ما اقدر، كل واحد على قد ما بيقدر يعمل حاجه. انا جاي بقى يعني اشوف الناس بتوصل لايه كل يوم. انت جيت امتى؟ جيت امبارح ولا جيت النهارده؟ جيت بخلص شغل وبقدر لو قدرت اجي بقدر اجي اشارك مع الناس اشوف عايز ايه. طيب. عايز اقول الكلمه لكل واحد فهم مفهوم البلطجه. الناس اللي بتقف هنا يا جماعه، مش معنى ان واحد مش انا بلطجي ولا انا مش بلطجي، هو مش باينه انا اسف. انت البلطجي يبقى انت كده حاطط ايدك على مش، فانت كاتب انا بلطجي، فخلي الورقه دي على جنب، يبقى انا مش بلطجي. تمام. فدلوقتي انا الناس واخده فكره ان البلطجه ديت يعني واحد ربنا مش مديله ان هو مش امور. يا جماعه مش وسيم ده بلطجي، ان هو بيتكلم راجل مش متعلم، راجل ما يعرفش يعني ايه الاتيكيت، باب الشياكه ما يعرفش، ما فيهوش، ما عندوش هايجين، ما عندوش اتيتيود. ده بلطجي مش شرط. احنا عندنا نص الشعب المصري عشوائي، كلنا متربيين في انا راجل عشوائي جاي من الجيزه، من ضواحي الجيزه، متربي في منطقه عشوائيه. عندي في الشارع ناس كتيره، يعني راجل شغال سمكري، شغال حداد، شغال سباك، شغال حلاق. الناس دي كلها طريقه كلامها غير طريقه اي كلام راجل متعلم ومتحضر. ما نحكمش على الواحد يعني لا، بيحكم بطريقه كلامه، بيحكم بشكله. يعني انت راجل مش وسيم، انت شاب مش وسيم ومش امور، مش كلاسيك في لبسك، يبقى انت بلطجي. لا لا لو جه بيكلم حد ضابط شرطه وجه بيكلمه قال له يا باشا على فكره انا لسه جاي والله من خلاص انت بلطجي. انما لو واقف معاه شاب قال له يا فندم نعم تحت امر، بدا يتكلم معاه باسلوب كده، ده مش هيقدر يتكلم معاه، ده هيقول لك ده شاب مصري او ده مواطن مصري. فانت بتطالب الناس عدم التصرف في الحكم في الحكم على الناس. الناس عمرنا ما هنعاقب حد على جهله يا جماعه. في ناس مش متعلمه، في ناس شباب وشتاو زي الفل. راجل شغال، راجل صناعي، راجل مهما كان وات ايفر ايه هو، يبقى مش منعاقب الناس بقى على جهلهم او نعاقب حد على مثلا على منظرهم اللي هو مش نعمل حاجه نعمل حاجه جميله. احنا بقى نبدا بقى كشباب نقدر نجمع نفسينا ونعمل نعلم ناس نحو الامية تبقى كويسه في مصر. التعليم نهتم بالتعليم قوي في مصر، نهتم بالصحه. الدول المتحضره كلهم اول حاجه اهتموا بها التعليم والصحه. تمام، وجهه نظر جميله وشكرا. شكرا.